السلام عليكم ورحمة الله، وصبحكم الله بالخير يا كرام. هناك موضوع طويل كنت أنوي أن أطرحه ضمن سلسلة كن عزيزا بإسلامك، لكن حقيقة الأحداث التي تحصل هذه الأيام لا يمكن تمريرها دون التعليق بهذا الموضوع الذي كنت قد أخرته، ويعني تأخرت في الخروج إلى العمل، لكن الكلمة واقفة في حلقي كما يقال، فدعوني أقولها لكم دون كثير ترتيب وإعداد. لا يخفى عليكم ما نراه هذه الأيام من احتقار عالمي لقيمة المسلمين، خاصة مع الأزمة الأوكرانية. ترى كثيرا من التصريحات من سياسيين وإعلاميين أنه هؤلاء مش لاجئين أفغان ولا سوريين ولا عراقيين ولا من الشرق الأوسط، هؤلاء أوروبيون بيض البشرة زرق العيون متوسطو الدخل، عندهم سيارات كسياراتنا. يعني احنا كمسلمين أصبحنا مضرب المثل في الذلة والقلة وعدم الأهمية. طيب، ما دام الأمر كذلك، دعونا في هذه الكلمة هيك في عجالة نتذكر نحن كمسلمين قيمتنا الحقيقية عند الله عز وجل، وهي التي تعنينا لأنها هي التي تؤثر على حياتنا في الدنيا والآخرة، ثم نعطي هؤلاء حجمهم الحقيقي، نتذكر الحجم الحقيقي للكافرين المحاربين للمسلمين والمحتقرين للمسلمين. طيب، لاحظوا يا جماعة كيف بالمناسبة يعني هؤلاء العالم الغربي دمر بلاد المسلمين، نهب خيراته، عين عليه شرذمة تنكل بالشعوب وتسومها سوء العذاب وتعطي خيرات لبلاد الكفار بأبخس الأسعار، وبتقاسموا هم الأرباح، والشعوب الإسلامية بتطلع من مولد بلا حمص، ويدعمون هذه الشرذمة المسلطة على أبناء المسلمين. ثم بعدما فر بعض المسلمين إلى بلادهم بيعيرونا وبيحملون جميلة وبيضربوا فينا المثل في الذلة. يعني شوف الوقاحة أي حد بلغت. لاحظوا كيف يا جماعة أن الخبر الذي مر بكل سهولة، مسألة وضع أمريكا يدها على مقدرات أفغانستان، على 7 مليار لأفغانستان في الأرصدة الغربية، مر بكل بساطة، وهذا خبر يهدد حياة أكثر من 10 ملايين كما بينا، بينما الأزمة الأوكرانية تأخذ أضعاف الصدى الذي أخذته هذه الخبر المتعلق بأفغانستان. فلذلك يا جماعة علينا أن نتذكر ما قيمتنا الحقيقية نحن كمسلمين. عشان تعرف قيمتك كمسلم، تذكر أن رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم سير جيوشا من أجل أفراد، فليس هناك أعز ولا أكرم من الفرد المسلم في الدولة المسلمة. سيد النبي عليه الصلاة والسلام أجل بني قينقاع من أجل امرأة كشفها يهودي ومن أجل المسلم الذي قتلها. رسول الله صلى الله عليه وسلم بايع الصحابة على الموت في بيعة الرضوان عندما شاع أن المشركين قتل عثمان فرد. رسول الله سير جيش مؤتة عندما قتل الغساسنة مبعوثه إلى بصرة. النبي عليه الصلاة والسلام عارف طبعا أنه هذه حرب غير متكافئة، شو 3000 مقابل الغساسنة والروم، لكن مع ذلك بده يوصل رسالة للعالم والأجيال إلى قيام الساعة أن قيمة الفرد المسلم عظيمة عند الدولة المسلمة، والدولة ستنتفض إذا ما اعتدي على هذا الفرد. رسول الله صلى الله عليه وسلم جهز بعث أسامة بن زيد ليقتص من الروم الذين قتلوا والي معان من قبل الروم، فروة بن عامر الجذامي. هذا فروة كان نصرانيا، أسلم، فلما أسلم قتله الروم. فالنبي بده يعلم البشرية أنه إحنا ننتصر لهذا الذي كان بالأمس نصرانيا واليوم أسلم، صار له قيمة عظيمة، إحنا كدولة نقتص له. وأمر عليه الصلاة والسلام قبل وفاته بإنفاذ بعث أسامة ليقتص لهذا الفرد. في التاريخ الإسلامي أيضا سيرت جيوش من أجل امرأة، كفتح عموري أيام المعتصم، على ما كان فيه من ظلم للمسلمين، لكن حتى الولاة المسلمون الظلمة كثير منهم كان في ظلم داخلي، لكن المسلم له قيمة أمام العالم الخارجي. وكما سير الحاجب المنصور على ما كان فيه من ظلم جيش من أجل 3 مسلمات أسيرات، فليس هناك إنسان أعز ولا أكرم من المسلم في الدولة الإسلامية. وإذا كانت الدول المتقدمة بتسمي حالها متقدمة تفاخر بأنها تحرك جيوشا لتنصر أفرادا، فقد سبقها بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. علشان هيك لما تسمع أنت إقامة الشريعة اللي شوهوها في المدارس، شوهوها في المناهج، شوهوها في الإعلام، أصلا من أهم وأعظم معاني إقامة الشريعة أن يصبح الفرد المسلم عزيزا في الدولة المقيمة للشريعة بحق، تنتصر له وتأخذ حقه وتحفظ كرامته. ولذلك يا كرام دعونا نتذكر قيمتنا كمسلمين. تذكر قول الله تعالى: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. نبي الله صلى الله عليه وسلم قال: لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل مؤمن بغير حق. نظر ابن عمر رضي الله عنه يوما إلى الكعبة فقال: ما أعظمك وما أعظم حرمتك، والمؤمن أعظم حرمة عند الله منك. والحديث حسن صحيح.
ما أعظمك وما أعظم حرمتك، والمؤمن أعظم حرمة عند الله منك. قد يقول قائل: طب كيف المسلم عزيز مكرم عند الله ومع ذلك الله يأذن ويسمح بأن يحصل للمسلمين ما يحصل، عشرات مئات آلاف يقتلون يعذبون ينكل بهم يسجنون؟ كيف؟ الجواب ببساطة أن الدنيا دار بلاء لا دار جزاء، ولو كانت تساوي عند الله جناح بعوضة ما سقى منها كافرا شربة ماء. هذه الحقيقة التي ينبغي أن نعيد فيها ونزيد ونتذكرها: الدنيا دار جزاء، دار بلاء لا دار جزاء، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. الكافر ظلم المسلم، ضربوا كف، سبوا، سمعوا كلمة غيظه، هذه سيؤتى بها وسيحاسب عليها وسيكرم المؤمن. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. هذه الدنيا يا جماعة فانية، لذلك أنت لما تدمن على قراءة القرآن، لما تتعود كل يوم تقرأ القرآن وتقرأ سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، تضع الأمور في نصابها، بتعطي الأمور أوزانها الحقيقية. أما هذه الدنيا غرارة خداعة، الإعلام غرار وخداع، لازم تقرأ القرآن عشان تعطي الأمور ميزانها الحقيقي. المهم قيمة الإنسان ليس عند أعداء المسلمين، قيمتنا كمسلمين عند الله عز وجل. شوف لما الله عز وجل يقول: وكان عند الله وجيها، لا يستوون عند الله. المهم القيمة عند الله، أنت كمسلم قيمتك عند الله عظيمة. أكثر المعاني حضورا في القرآن بعد التوحيد هو الفرق بين المؤمن والكافر حالا ومآلا وقيمة وجزاء ومصيرا، لأنه هذه ثمرة التوحيد. هذه ثمرة التوحيد، أن يحصل فرق كبير، فجوة هائلة بين المؤمن بهذا التوحيد وبين الكافر به. احنا لما نقول هذا الكلام لماذا نقوله؟ طبعا عادة بيطلع لنا سيمفونية أو جوقة أو كورال من عديمي الهوية، مسحوقي النفسية، الشاعرين بالدنيا. لا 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 لا، ما تتكلموش كفر وإيمان، احنا كلنا زي بعض. لا، مش كلنا زي بعض، مش كلنا زي بعض. المسلم ليس كالكافر، وهذا أكثر المعاني حضورا في القرآن بعد التوحيد. نقول هذا الكلام علشان نتحرر من الهزيمة النفسية، وعلشان نتخلق بمعالي الأخلاق التي تناسب قيمتنا كمسلمين، وعلشان ننظر بعين الرحمة والإشفاق على البشرية التي هي بحاجة إلينا، ننقذها من براثن الظالمين والمجرمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. نتكلم بقيمة الإسلام وقيمتك كمؤمن مقابل دناوة الكفر والكافرين، علشان تعرف أن هؤلاء مرضى بحاجة إلى أن تنقذهم، بحاجة إلى أن تنقذهم، عشان تشوف التخبط اللي عايشته البشرية. المؤمن يا جماعة لو نظرنا في بعض الآيات واللي يمكن لا تكاد ترى صفحتين متقابلتين في القرآن إلا وهذا المعنى موجود. بعض الآيات اللي تبين الفرق الهائل بين المؤمن والكافر. المؤمن كتابه في عليين، إن كتاب الأبرار لفي عليين. المؤمن تفتح له أبواب السماء، بينما المشرك ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. هذا الفرق بين المؤمن والكافر، المؤمن في عليين والكافر في مكان سحيق. المشرك مردود أسفل سافلين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. فالإنسان سافل في أسفل سافلين إلا الذين آمنوا بإيش؟ بالتوحيد، وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. المؤمن يذكر الله عز وجل إدخاله إلى الجنة بألفاظ التكريم. شوف الآن قارن بين وصف الله للمؤمنين والكافرين: ادخلوها بسلام آمنين أولئك في جنات مكرمون. هذا المؤمن لعله أهين في الدنيا كثيرا، لكن اليوم يوم القيامة يجبر ربه كسره ويطيب خاطره. بينما تلاحظ أن الله عز وجل يتكلم عن إدخال الكافرين إلى النار بألفاظ الإهانة والتحقير. شوف كيف اللفظ: فكبكبوا فيها هم والغاوون، في سورة الشعراء، فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم. هذا مصير الكفرة المجرمين الذين يحتقرون المسلمين. نحن نظرتنا لعامة البشرية نظرة إشفاق، نظرة رحمة، نظرة محاولة إنقاذ، نكرم نفس الإنسانية ونريد لها أن تخلد في النعيم، ونريد لها كرامة الإسلام والإيمان. لكن اللي بيصر وبيعاند وبروح بعدها كمان بيحتقرنا وبسمعنا هذا الكلام، لا لا. قال الله تعالى: أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم
إنه بما تعملون بصير. شوف الفرق بين أفمن يلقى في النار يأتي آمنا يوم القيامة. قال الله تعالى يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. الكفر إهانة ومذلة. قال الله تعالى إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. في الحديث الذي أخرجه الترمذي وقال حسن صحيح قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يحشر المتكبرون يوم القيامة أمثال الذر في صور الرجال يغشاهم الذل من كل مكان، يعني زي النمل الصغير، هذا حجمهم يوم القيامة. ونعود ونقول لمن سيقول لنا لا أخي لا ترد على الغلط بغلط، هم إذا غلطوا فينا احنا ما بنغلط فيهم، مش عمال نغلط يا جماعة، احنا الآن نقرر حقائق. في الإسلام ليس هذا الاعتزاز وهذا التمايز مبنيا على لون البشرة ولا على العينين ولا على كونك من أصحاب الدخل المتوسط كما يستخدمون هذه الألفاظ في الإعلام اليومين، ولا على كونك أوروبيا، وإنما المسلم هو عزيز بمجرد إيمانه بالله وعمله عملا صالحا، حتى لو كان أي لون بشرة، أي أصل، أي دخل، هذا الكلام كله لا يهم. هذا المسلم نفسه إذا اعتز بقيمة جاهلية يهون عند الله عز وجل، كما قال نبي الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الحسن الصحيح إن الله قد أذهب عنكم عبية الجاهلية وفخرها بالآباء، مؤمن تقي أو فاجر شقي. هذه القسمة الثنائية، ما فيش مؤمن أوروبي مؤمن إفريقي، لا، بس هذه القسمة الثنائية، مؤمن تقي أو فاجر شقي، أنتم بنو آدم وآدم من تراب، لا يدعن رجال، شوف كلام النبي، لا يدعن رجال فخرهم بأقوام إنما هم فحم من فحم جهنم أو لا يكونن أهون على الله من الجعلان التي تدفع بأنفها النتن. يعني المسلم نفسه إذا صار يفاخر بالحضارات السابقة التي يعلم أنها لم تكن على الإيمان، كما يحاول المجرمون في كل بلد أن يردوا الناس إلى ما قبل الإسلام، إلى الحضارات قبل الإسلام، عشان تنقطع صلتهم بالإسلام ويشعر أنهم عمقهم التاريخي يمتد إلى أناس كفرة وثنيين عبدة آلهة عبدة شمس وما إلى ذلك. هذا المؤمن إذا دخل على هذا الخط، على خط المفاخرة بآبائهم فحم من فحم جهنم بالحضارات الكافرة، بيصبح أهون على الله من الخنافس، من الجعلان التي تدفع النتن بأنفها. ولاحظوا يا جماعة كيف الآن الكل في العالم مسموح له أن يعتز بهويته، بدينه أو بقوميته أو بجنسيته وحمله لجواز سفر بلد ما. أما المسلم فممنوع يعتز بإسلامه ويحس بتميزه. بتلاقي في المدارس، في الإعلام، على ألسنة المنهزمين نفسيا، لا إحنا كلنا بشر زي بعض بغض النظر عن الدين والعرق. لا مش بغض النظر عن الدين، لا، علينا أن نحس بتميزنا وكرامتنا وعلو قدرنا كمسلمين. وأقول ختاما يا كرام، ليس فقط أعداؤنا كرسوا فينا الشعور بالدونية، بل نحن نكرسه في تربيتنا لأولادنا أحيانا بالاستهزاء والتعنيف والسباب والضرب على الوجه إلا من رحم ربي. عرف ابنك هذه المعاني اللي قلناها اليوم على هذا الصبح يا جماعة، أسمعوها أبناءكم. ما بدنا نحن نكرس عقدة الدونية في أنفسنا وفي أبنائنا في البيوت وفي المدارس بالمعاملة غير المحترمة، بل نحتاج أن نتذكر هذه المعاني ونغرسها في أطفالنا. ومرة أخرى أفضل طريقة لغرس هذه المعاني إدامة قراءة القرآن الذي يعطي الحجم الحقيقي للمؤمن والحجم الحقيقي للكافر المحارب المستهزئ بالمسلمين. سامحونا على التشتت في المواضيع، لكن زي ما حكيت لكم كانت كل مواقفي في حلقي مش قادر أطلع الشغل من غير ما أحكي لكم إياها. أشعر بقيمتك وعزتك كمسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.